كلمة، ما بدي اسمع منك ولا حرف ولا كلمة وليك. خليك بابا. ماما ليش باركة هون انت عمري؟ ليش هيك باركة هون؟ أنا مرتاحة هون يا ابني، خلص باكل هون يا ابني. لا يا أمي أنا عرفت ليش بدك تقعدي معي، مرتي اللي عم تمنعك ما هيك؟ طيب ليه ما قلتي لي يا أمي؟ ليه ما قلتي لي إنه هيك عم تعمل معك؟ ليش؟ ما بدي يخرب بينك وبينها أو أخرب بيت ابني. أمي هيك بيت لازم ينخرب من زمان. قومي معي أمي، قومي تعي، الصدر إلك والعتبة إلنا. تعي أمي تعي. تعي مرت عمي، تعي حبيبتي قعدي جنبي. بركي ولي هيك، روحي من هون. اشتي مين قال لك رح تقعدي معنا؟ قومي لشوف، قومي، وشك ما بدي اشوفه عندي، انقلعي يلا روحي على بيت اهلك يلا. شو عم بحكي؟ انقلعي، وشك ما بدي اشوفه هون، هيك عم تعاملي امي. بركي امي، بركي، بركي، انت هون محلك يا امي، محلك على راسنا دوم. وانت؟ لك يا احمد خليني فهمك بس كلمتين. لك ما بدي افهم منك شيء، انقلعي روحي على بيت اهلك، ورقة طلاقك بصل.